ما الفرق بين الجسد والجسم؟ حتى قالت الزيارة على أجسادكم وعلى أجسامكم. بحدود ما أعلم لم يتكرر هذا اللفظ إلا في زيارتين، موجود بزيارة وارث، بزيارة يوم عرفة، أو إذا بدنا نعتبر زيارة وارث هي زيارة عاشوراء على بعض. بكل الأحوال مرتين أو ثلاثة ورد هذا اللفظ. بزيارة وارث صلوات الله وسلامه عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم. الجسد والجسم لفظان متقاربان وردا في القرآن الكريم. الجسم ورد في القرآن الكريم مرتين، مرة عن طالوت قال عنه بسطة في الجسم، زاده بسطة في العلم والجسم. طالوت بعده طيب، زاده بسطة في العلم والجسم. إذن الجسم حي قابل للزيادة والنقصان مثل العلم، مو رددناه إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وقل ربي زدني علما، يعني يزداد وينقص. وكذلك بسطة الجسم تزيد وتنقص. إذن هو حي، إذن هو حي، إلا إذا بدك تعتبر أن الجسد في التراب يضمحل ينقص هذا تلاشي. ووردت مرة أخرى في قوله تعالى عن المنافقين: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة. فإذا أجسامهم أحياء، لأنه إن يقولوا تسمع لقولهم. هنا الجسم ورد مرتين لأحياء يتحركون، طالوت والمنافق. ورد الجسد 4 مرات لأموات، مرتين عجلا جسدا له خواطر. ومرة ألقينا بمسألة سليمان، ألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. والجسد في الرواية الملقى على الكرسي شو ما كان هو لميت وليس لحي. بس أوضح من هذا كله الآية الرابعة عندما يتحدث عن الأنبياء: وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام. إذن الجسم هو الذي يأكل الطعام، أما الجسد فلا يأكل ولا يشرب. هذا ما هو ظاهر القرآن. لذلك الروح يقول الفلاسفة أو بعضهم إذا ولجت في البدن تجسمت. وفي فرقة من المسلمين شو اسمه؟ المجسمة. أحسن، المجسمة، لأنهم قالوا عن الله أنه جسم. بلفت النظر إلى أن بعض النسخ القديمة من الزيارة ليس فيها كلمة أجسامكم، ومع ذلك أنا أؤمن بوجودها، لأنه في بعض نسخ أخرى موجودة فيها. لأن ما عم تحكي عن مطلق البني آدمين، لا، عم تحكي عن صلوات الله وسلامه عليكم مخلصين وعلى أجسادكم. الفراهيدي له رأي انفرد به، يقول لا يقال جسد إلا للإنسان، وإن كان يعني بدون حياة، فلا يقال مثلا جسد الإبل، لا، جسد لا يقال إلا للإنسان أو لرمته، يعني لجثته. أما الجسم فيقال لكل ما فيه نفس قد اجتمعت أعضاؤه، يعني نفس تجتمع عليها الأعضاء فيقال جسم. فقد يقال الجسم لغير الإنسان. ليش بالزيارة قال أجسادكم وأجسامكم؟ في ظاهرها أنه يريد أن يسلم عليهم أجسادا ويريد أن يسلم عليهم أجساما. هلأ كيفما كان تفسير الأجساد والأجسام وقع السلام عليهم، جيد، هذا الظاهر. لكن ملتفتين أن أجساد المعصومين متميزة عن الأجساد. يعني لنأخذ مثلا مجمعا عليه، ما أجمعت عليه الأمة أن رسول الله صلى الله عليه وآله ليس له ظل، ليس له ظل، وأنه ينام عيناه ولا ينام قلبه، وأنه يرى من خلفه بعين البصيرة. هذه كلها صفات جسدية ولا لا؟ صفات جسدية لرسول الله، فإذا له جسد مميز. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي تحتاج إلى مؤونة زائدة.
جسدية. كان إذا نزل عليه الواحد تفصد عرقا. مرة سورة الأنعام أو إحدى السور نزلت وهو على الناقة بركة، ما وهو في سفر، بركة الناقة ما فيها تحمل. ولذا المتابع الدقيق لجسد رسول الله يدرك تماما لماذا أمر عليا أن يعتلي ظهره ليكسر الأصنام في الكعبة. في لغز بالموضوع الآن لا يتسع وقت له. لما طلع أمير المؤمنين على كتف النبي قال مددت يدي لو أردت أن أنال السماء لنلتها. لو أردت أن أنال السماء بيدي لنلتها. وين كان علي بن أبي طالب؟ على خاتم النبوة في كتفه صلوات الله وسلامه عليهم. فإذا أجسادهم متميزة عن الأجساد. لذلك شو قالت الزيارة؟ أجسادكم في الأجساد. شو بيعني هذا؟ يعني أن أجسادهم تميزت عن الأجساد الأخرى، هذا معنى. ومعنى ثاني قال أنه لولا أجسادكم لما وجدت أجساد، بدليل أن قبوركم في القبور. يعني أنفسكم في النفوس، أرواحكم في الأرواح، قبوركم في القبور، أجسادكم في الأجساد. فإذا الخلق متفرع. هي الطينة المباركة التي فصلت منها الأجساد والأجسام. هلأ من يناله فاضل الطين ذلك ذو الحظ العظيم.